بعد ما خذينا فكرة على الجيولوكاليزاسيون والجي بي اس دو نافيغاسيون، اليوم باش نتعمقوا أكثر في السوجي وباش نكتشفوا كيفاش تتصنع لي كارت جيوغرافيك نيميريك في تونس واللي بيهم هما نجموا نستخدموا تو لي زافونتاج دو جي بي اس. سبيسيالمون في انكيت اوتو بلوس والأول مرة باش ندخلوا لعالم الكارتوغرافي في تونس بور ديكوفرير ان موند نيميريك بروفيسيونيل يسهل لنا التنقل بين المدن للبروفيسيونيل ولي بارتيكولي. كاميرا اوتو بلوس تحولت لشركه مختصه في المجال هذا وفسرت لنا كيفاش يصير الديفلوبمون والبرودكسيون تاع الكونسيبت هذا. On a une équipe donc de techniciens, ingénieurs et techniciens qui font sur la base d'imagerie satellitaire ce qu'on appelle de la numérisation. Alors il y a plusieurs couches. On va dessiner les routes, on va dessiner le plan d'occupation des sols, on va dessiner les limites administratives, toutes ces choses-là, tout ce qui constitue une carte. الخدمة هذه لازمها العديد من المعلومات على الطرقات الكل باش تسهل السياقة. باغ اكزومبل المؤسسات، لي بانو دو سيركيولاسيون ولا السرعة. عندنا أكثر من 60,000 بوان دانتيري ما بين 72 كاتيجوري كيما لي مينيستير، لي مونسيباليتي، لي زوتيل، لي اكتيفيتي سبورتيف. لي كارت جيوغرافيك نيميريك مش بالساهل يتعملوا، فيهم احترافية ومسؤولية كبيرة وهذاك علاش تكون فما اون برودكسيون اجور باش تكبر الشبكة الرقمية نتاع الطرقات. البرودكسيون تتعدى برشا مراحل، الأولانية هي تحضير لمرسات، سيت اون مرسات تكون اجور ناخذوها جينيرالمون دو لاني دو لاكيزيسيون باش تكون فيها اكثر انفورماسيون جديده باش نجموا ريكوبيريوها. بعد ما ناخذوا ليماج هذيا نتعداو ليتاب الاولانيه دو لا برودكسيون هي لو ديسان دو ديفيرونت كومبوزونت دو لا باز دو دوني دو نافيغاسيون. اول كومبوزونت هي الروتي كما تشوفوا هنا ريزو روتي هو الباز دو لا نافيغاسيون. دونك لا il est en train de valider des missions de données issues du terrain, dont ma collecte, nous avons des missions de mise à jour, nous sur le terrain pour collecter des informations ما همش visuelles على l'imagerie satellitaire كيما مثلا les adresses مثلا كيما les panneaux تاع les vitesses مثلا كيما les dodanes par exemple. Pour bien comprendre برشا ناس يقولوا الريزو يغطي كان في لي غروند فيل كيما تونس سوسة صفاقس، اما اليوم الكوفرتور قاعده تكبر اكثر واكثر وحسب المختصين. La production concerne البلاد التونسية الكل. نحاولوا نكوفريو أكثر من 195 مدينة في وسط البلاد التونسية. لي ستاتيستيك اللي عندنا يعطيو أكثر من كوفرتور نتاع 50% من لي زادريس اللي موجودين في المناطق العمرانية. بعد البرودكسيون فما لو ديفلوبمون واللي يصير فيه لاميليوراسيون دي كارت افيك لي لوجيسيال يعطيونا دي سوليوشن باش نعرفوا بيهم اكزاكتومون كل شيء على كراهبنا. نجموا نقراو لير بي ام سبيد ونجموا نصلوا دوتر اكسسوار كيما التمبيراتور باش تخرج هيستوريك تقول عليك قاعد في كهرباء عندك الداشبورد لنا تمبيراتور نيفو دو سونس كيلومتراج. حابين نشوفوا مع بعضنا الفونكسيونمون دو لا كارت دان ديستريبيوتور في تونس ونوريو الديبلاسمون نتاعو على الكارته. الكاميون هذايا خرج من سليمان بور اسيوري لا تورني دو ليفريزون نتاعو او نيفو دو سيكتور نتاع سيدي بوسعيد. الكاميون هذايا دونك نتبعوه على السوليسيون نتاعنا اترافير لي كارت جيوغرافيك نيميريك. دونك اون بو suivre les tournées نتاع لي كاميون نتاعنا que ce soit au niveau des grandes villes ou dans les régions intérieures. Donc grâce au développement نتاع لي كارت جيوغرافيك نيميريك في تونس اللي قاعدين يتعملوا. لي كارت جيوغرافيك هما الباز نتاع الجي بي اس في العالم، وحاجه باهيه كي نشوفوا في تونس اون بون اميليوراسيون في الدومين هذا. 2015 وصلنا لاكثر من نص البلاد في الكوفرتور دو ريزو روتيي، دونك نجموا نقولوا لكم اللي الجي بي اس في تونس موجود وقاعد يتطور نهار بعد نهار.